Guys، بنت بدي انقذها، تعال تعال معي، شكلها كثير حلوة. Hi، sorry، hi، معك سمير هاشم page دكتور Beauty. Guys، ليكو قد ايه حلوة، اسم الله عليك. بقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ انا اليوم ما رح اقول لك شو سر جمالي، خليهم هن يقولوا لي. Wow guys، خطيرة، لكن انتم بال comment شو سرها وقد ايه هي حلوة. قولوا له شو. والله فينا انا بس فتلي اسم الله. Guys، ليكو شو حلو اسم الله، بشبهوكي لحدا شيك، شو فنان؟ داليدا خليل، بس انه انا ما بحس هي بحبها كثير، بس ما بعرف. فيكي هيك جمال اخذي من كل شيء فنان، اسم الله عليك. شو ال business تبعك؟ حالي. صالون Beauty Glow. Wow. وانا بشتغل lash stylist و skin care. يعني هلا اي حدا من قبلي له خصم. Guys، هجوم، يلا. شو اللي عينك اليوم ببالمز؟ ايه. كيف الجو؟ ولعان. صراحة وين ما اسهر بس بضل هو top. Number 1، معروفة هيدي. طيب اليوم بدي اعطيكي gift من خان الصابون، يعني انت حلوة ولا يزداد جمالك اكثر، هذا cadeau منه، مني ومنه يعني. Wow. شيء كثير حلو حيكون. Thank you. بدي اقول لك اليوم اسم الله مثل القمر طالعه ونورتي بالمز. Thank you، bye bye.